ديما نعمل تحليل نلقى الحديد طايح وما باش يتحسن، شنو الحل؟ نقص الحديد مشكل منتشر برشا في تونس. في بعض الحالات نقص الحديد ينجم يعطي فقر الدم والا لا. الاعراض نتاعو متعددة، ولكن خاصة شعور بالتعب والارهاق، ظوافر تلقاها مكسره، في بعض الحالات تساقط للشعر واعراض اخرى. ينجم يكون نقص الحديد السبب نتاعو تغذية غير سليمه، ولكن في بعض الحالات ينجم يخبي امراض اخرى، وذاك علاش في بعض الحالات الطبيب ينصح المريض نتاعو باش يعمل بقية التحاليل ويعمل منظار على المعده، وفي بعض الحالات عينات، باش يثبت ما فماش مشكلة في الامتصاص، وخاصة بعض الامراض اللي تجي في المصرانه كيما maladie cœliaque والا حساسية الجلوتين. علاج نقص الحديد يصير من خلال اكل متوازن اللي تكون فيه كميات باهيه من الحديد، واللي نلقاوها في العدس، في الكبده، في الخضر والغلال بصفة عامه. كيف كيف الطبيب ينجم يوصف دواء الحديد بجرعة والمدة معينة ياخذ المريض، ولكن أهم حاجة لازمنا نثبتوا فماش سبب خلى الحديد يطيح باش نعالجوه على بكري وما يرجعش نفس المشكل.